بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. خوتي وخواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم بيع سيارات في المغرب. في هذا الفيديو اللي كتشوفوا فيه الآن الطوموبيل اللي عندنا اليوم، صراحة طوموبيل ديال الدرويش، طوموبيل باش يبدا أو أي واحد او اخت او اخ يلاه كيشد ال permis بغى يطلق يدي شويه، هاد الطوموبيل مناسبة ليه 100%، بحيث انها اوراق صغار، طوموبيل صغيره، مازوت، consommation جد مناسبه. اذا فغادي تعرفوا على الطوموبيل، سميتها، على الموديل ديالها، الرقم الهاتف ديال صاحب السياره، فين كتواجد، وايضا الثمن ديال الطوموبيل. اذا بقاو معنا في هذا الفيديو. نتوما كتشوفوا في هذا الفيديو اللي داروا لنا صاحب السياره، وانا كنزودكم بمعلومات ديال الطوموبيل. تشوفوا في الداخل تبارك الله راه يعني مازال نقيه، الطوموبيل كتبان في حاله جيده. هذا الفيديو هذا صوروا صاحب السيارة ورسلوا لي، ولكن الصراحة راه كتبان نقية في حاله جيده. اذا نبداو على بركة الله. اسم رونو سيمبول، رونو سيمبول، الاوراق صغار، 7 الخيل، موديل 2010، بلاد 7 الخيل، الضريبة غير 350 درهم للسنه. نتوما عارفين اوراق صغار 7 الخيل راه 6 الخيل و7 الخيل اوراق صغار. فاش كنهضروا على 8 9 اوراق يعني متوسطين، ضريبة متوسطه. تنفوتوا 10 لي عاد راه ال consommation تكون طالعه وكلشي يكون طالع. اما 6 الخيل و7 الخيل راه ال consommation نازله، الاوراق صغار كيقولوا لها. اذا ال kilométrage ضربه 300 الف كيلومتر، بطبيعة الحال حقاش راه 2010، يعني راه تقريبا حاليا راه ضاربه واحد 15 سنه. العموريه راه خاويه، يعني طوموبيل خاويه. المدينة كتواجد في مدينة دار بوعزه طماريس. الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة هو اللي كيبان امامكم على الشاشه، 07 26 53 59 25. أعيد الرقم 07 26 53 59 25. هذا هو رقم الهاتف ديال صاحب السيارة. والثمن تيقول فيها أنها كتبقى ب5 ديال المليون، أكيد قابلة للنقاش. 5 المليون يعني قابلة للنقاش. إذا عجبتك الطوموبيل وعجبك يعني اللون ديالها وسميتها، الاوراق صغار، يعني ممكن الطوموبيل ديال الدرويش باش تبدا، ممكن تتصل به وتسول على شي معلومات انا اللي غفلت عليها او ما قلتهاش او ما كانتش عندي واجده، تزيد تسول على الطوموبيل اكثر، والله يسخر الامور اللي خداها. بطبيعة الحال الطوموبيل هذه راه احسن طوموبيل بالنسبة لشي شخص، يعني اخت او اخ عاد غادي يبدا يكسب الطوموبيل، عاد غادي يدخل هذا الميدان ديال كسب الطوموبيلات، راه مزيانه ليه بحيث انه كيتعلم فيها شويه. انا الطوموبيل شوية صغيره، كتبلاصه في اي بلاصه، يعني كتمشى مزيان. كما قلت الاوراق صغير، 7 الخيل، الضريبة 350 درهم. رونو سيمبول راه معروفة في السوق، راه كاين اللي عنده، الناس راه كاسبينها 15 عام و10 سنين ومبغاوش يفرطوا فيها. انا بعدا كنشوف شحال من واحد كاسبها وشاد عنده في الكراج، يعني ما بغى بدا مار الاول كيشريها باش يطلق يدو، كيشريها يعني باش يتعلم مزيان ومن بعد يبدلها. فبالتالي ملي كيشوف ديك ال consommation ديالها نازله وانها مزيانه، راه كيصدق كاسبها وكتصدق وعنده في يدو وغادي مع مزيان، كتسافر بخير، كلشي فيها مزيان، زائد ان ال consommation كما قلت طايحه. اذا هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. تعرفتوا على يعني دابا تعرفتوا على جميع المعلومات. الا بغيتي الطوموبيل غتصل بصاحب السياره، غادي ت négocier معاه على الثمن، على باقي المعلومات. انت دابا في هذا الفيديو خويا واختي عرفتي الثمن ديال الطوموبيل، عرفتي شحال ضرب في kilométrage 300 الف، ثمن 5 المليون قابل للنقاش، المدينة دار بوعزه طماريس، رقم الهاتف هو كما مرة مرة كيبان الفوق. اذا هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. شكرا لكم اصدقائي على المتابعه، شكرا لكم على المشاهده. كالعادة ما تنساش الاشتراك في القناة باش ديما يوصلك الجديد حتى تلقى الطوموبيل اللي تناسبك في هذه القناة ديال بيع سيارات في المغرب. انا ديما كنحط طوموبيلات بشكل يومي، يعني يوميا ممكن تلقى طوموبيل. ممكن الا ما عجبتكش هذه دير abonner، غتفعل الجرس باش ديما يوصلوك الطوموبيلات اللي كنحط. راه كنحط تقريبا بشكل يومي. شي كاين الطوموبيلات اللي كنصورهم بالكاميرا ديالي، وكاين اللي الناس كيتواصلوا معايا وكيرسلوا لي الفيديو ديالهم عبر الواتساب، وكنعاود نخدم الفيديو يعني بالمونتاج وكنحطهم. طبيعة الحال ديما كنراعي انني نقول الثمن ضروري، يعني تفرج في الفيديو ديالي غتعرف الثمن ديال الطوموبيل. ما يمكنش تفرج في فيديو ونعطيك على الرقم الهاتف وتصل بمولاه. غتخرج ديما الفيديو ديالي ديال بيع سيارات في المغرب انك عارف الثمن، عارف kilométrage، عارف مجموعة ديال المعلومات السطحيه. اما باقي المعلومات 100% راه ممكن تتصل برقم الهاتف اللي ديما كنحرص انني نحطو والثمن. شكرا لكم، ما تنساوش الاشتراك في القناة باش ديما يوصلكم الجديد ودعما لنا للمواصله، والى اللقاء اخوتي اخواتاتي.